رمزي اتلتيكو مدريد تسوى اعماركم يا هنود الحمر. والله بتاريخكم ما راح تنسونها. توجع توجع توجع. ابلعوا من الدقيقة 70 لحد دقيقة 115 تدافعون، دفاع دفاع دفاع. والله لو نحسب الاستحواذ من دقيقة 70، والله الاستحواذ راح يكون 90 لريال مدريد على الأقل. دبلع يا عديم الشخصية، دبلع. الريال هذا الريال، لا تتحدى الريال. النهائي يابا، للنهائي. تعال لي كرفخال، بسم الله ما شاء الله، انت شنو سويت اليوم؟ انت اخذت نص قلبي، لا كل قلبي الك. لا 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 لا، هدف واسيستين، يا ساتر. ريال مدريد لا يرحم ويجلد ويعنف هنود الحمر بالخمسة. راح.